اوس. اليوم راح ناخذ ال binanその2، ال binan الثاني. اوس. Binan その2. اوس. いち. اها، اليمين 上段受け، دفاع، لازم يكون دفاع بهذه الطريقه، مكتوبة حسب قوانين KWF، واليسار 内受け セキ内受け، والرجل ククス立ち. اذا ردنا نسمي الوقفة من جوا ونصعد، يعني نقول 左ククス立ち، وهاي 上段 دفاع، واليسار 内受け に. الايد اليسار تجي يم الاذن، تجي يم الاذن، حتى ايش راح تطلع؟ راح تطلع 筒打ち ハイゾ。يعني شنو ハイゾ؟ على الطحال، واليمين تنسد بهذه الطريقه، والوقفه مال رجل 騎馬立ち، توزيع القوة 50 و50، بعدين نعكسها ذاك الاتجاه. に. さん. هاي حسب KWF. ال IFK يطلعون box، منظمة ال IFK يطلعون box، لهذا ال box 上段، العفو، هذا ال box قصة من راح اعيد. اوكي، هاي انا قص عندك. هذا ال box اللي يشوفه بالصورة يقول 陣突き، بس هو مو 陣突き، هو 筒. ليش؟ لان يعني الايد مو عدله، الايد تكون بهذه الطريقة. اذا الايد عدله فهاي 陣突き، منها طالع من ال 騎馬立ち، اذا منا انت ضارب 筒، ضارب مطرقه. さん. حلو، راح نروح على ال すらわし立ち، すらわし立ち، ونطلع 横中段، راح نطلع サイ裏拳، وساين من 裏拳، لعبت الساين وراح تجي تسوي 外回し受け 左، الوقفة مال رجل ククス立ち. に. さん. し. نسوي 抑え受け دفاع باليسار، ننزل 四本抜き手، الاصابع متجمعه، و 前屈立ち الرجل 右 يمين. هناك 気合 عندك، هاي كاتب اثنين 気合، هاي 気合 الاولى، بعدين راح نشرح على الثانية. さん. تفتر. هاي الوقفة اذا تريد تحفظها مثل مال ビナンそのいち، الاربع فرات، زاوية 90، زاوية 45، ترجع 90، بهذه الطريقة هاي. に. ايضا رجل، دائما نخلي الرجل اول شيء، النظر رجل ايد. さん. عدل، يعني 90. し. هنا راح نشتغل، هذا هنا اكو هواي يخطئون بيها. من نبلش いち، انتبهوا لنا. Cover باليسار، 下上段受け باليسار، وراها ننزل 背投下段. من يصعد ال 背投، الاصبع هنا من يصعد يصير قبضه، من يصير قبضه على البطيء. هذا بعدين راح نشرحها بال 分解 شنو معناته. اوكي، هنا اشتغلنا 内受けセキ内受け 右 يمين، 右 يمين 左 يسار، لازم تعرفون الاتجاهات. に. راح نشتغل 中段前蹴り ويا 逆突き box 逆. に. نعيد الحركة نفسها. さん. 中段前蹴り逆突き. اوكي. し. もろ手. انا اشتغل もろ手受け دفاع مشترك باثنين ايدينات. بهاي الطريقة. さん. 下段払い، راح نشتغل 下段払い بزاوية عدل 90 يسموها. ورا 下段払い قبل ترفع 四本 上段، هاي مو 四本抜き手، 上段四本抜き手. し. راح نشتغل 正拳上段受け. さん. ايضا ندافع، نطلع ご. 気合 باليسار، هاي ال 気合 الثانية بكاتة ビナンその2. نورب يا. وهذا كان ビナンその2، كلش مهم تنتبهون عليه، بيه هواي تحركات، بيه هواي وقفات حلوة، وبيه شد، اكو مقاطع بطيئه وكمان مقاطع سريعة، هاي كلها عليها درجات من تلعبون كاتا، فلازم تنتبهون شو وقت سريع شو وقت بطيء. قص.